يا الله، السلام عليكم أصدقائي متابعيني، شلونكم عيني؟ اليوم جاني صديقي أحد متابعيني على قناة التيك توك واليوتيوب، أبو التاهو. جاني من منطقة الجديدة، عنده المروحة مالت التبريد واقفة ما تشتغل. هاي المروحة مالت التبريد ما تشتغل، من يشغل التبريد ما تشتغل المروحة. فأنا هاي معلومة أريد أوجهها لكم، خاص لابو التاهو بس. هاي معلومة خاصة لابو التاهو. إذا توقف عندك هاي المروحة أو ذيك المروحة، لا تلعب لا قاعدة مال الفيوزات، لا تفحص كتفات، لا تفحص قاطع نارية. هذا الفيوز قاطع نارية الأبيض، كل شيء لا تلعب بيه. هاي القاعدة عوفة ما لك علاقة بيها، ماشي؟ تيجي قبل على الفيشة مالت المروحة، الفيشة مالت المروحة تلقاها مايعة. هسه شلون هسه هاي الوايرات هسه انا قاسه مالت الفيشه مالت المروحه. زين، الفيشه مالت المروحه تلقاها مايعه وضاربه. زين، فهو هذا السبب الرئيسي. الافضل تنقص الفيشه وشد لها فيشه اصليه احسن. فهذه الفيشه مالتها مايعه مثل ما تشوفون، هاي فيشه مايعه. فهسه ان شاء الله راح يدور عليه، لقاها ما لقاها راح اسوي له اعاده مصنع. هاي راح ارجعها بلاديه، افتحها فسخها بدي كليبسات. زين، وترجع الامور طيبه وضمان بيها وما عليها شيء ابد. وانتظرونا مقطع ثاني وانا بخدمتكم. ما اوصيكم اشتراك ولايك بالقناه، وخادمكم حسين الكهربائي لتصليح كافه انواع السيارات الحديثه. العنوان حسينيه راشديه قبل ما تصعد الجسر عيدك اليمنى، حسين الكهربائي. هسه هاي الفيشه مثل ما تشوفون ان شاء الله بديت لها كليبسات ورجعتها نظاميه. وهسه راح الحم الوايرات ذني مالاتها حتى عمود لا تهزل ولا تضرب، وان شاء الله رجعت طبيعيه ومضبوطه ان شاء الله 100%. هسه مثل ما تشوفون ان شاء الله هذا الوايرات لازم تلحم، لانه البنكه كبيره وعملاقه وتسحب تيار زايد. زين، فهذا لازم يلحم وترجع ان شاء الله نظاميه.